السلام عليكم. دائما مع الجديد، المره مع جديد الكوفغلي. فهاد المره كوفغلي كما وريتكم ديك المره، كنت وريتكم كوفغلي مانطا، جهه مانطا وجهه كوفغ جوغي نوي. فديك المره كان ديال جوج بلايص، هاد المره جات ديال بلاصه وحده بلي ميم زوبسيون، يعني كوفغلي فاس مانطا فاس جوغي نوي بلاصه وحده مع مخده وحده. كما تشوفوا معايا هنا هاد الباج بالغوص، هنا هاد لو باج فرونسي بالغوز، هنا لو مارون، هنا هادي باللوينات، هنا هاد لو باج بالمارون، وهنا هاد الباج بالوريضات، وعندنا هاد الباج سامبل يعني فيه زواوقات خفافين بزاف بالنسبه لي متبغيش شي حاجه عامره بزاف. وعندنا هاد الاحمر. فكما تشوفوا معايا كما قلت لكم، عندنا هنا الكوفغلي مانطا دو زوبسيون، يعني فاس كوفغلي مانطا وفاس كوفغلي جوغي نوي. فانا غادي نوريها لكم مطلوقه، غادي تشوفوها كيفاش دايره. انا حليت وحده هنايا غادي نوريكم كيفاش دايره وتشوفوا يعني لا كاليتي ديالها بحال كوفغلي مالطا ديال جوج بلايص. فانا غادي نوريكم عندي وحده هنا مطلوقه باش تشوفوا كي دايره. فهذه هي الكوفغلي مالطا اون بلاص. فكما تشوفوا معايا هنا هاد لافاز مانطا كما تشوفوا معايا، فهي محفره كما تشوفوا معايا، محفره هكا. فانا حليت هذه بالمارون لو باج، غادي تشوفوا معايا دايت فيها هنا شويه ديال الغوز كما تشوفوا. فبالنسبه لافاز الثانيه ديالها فهي لافاز غري كما تشوفوا معايا. فهذه كما كنت قلت لكم، يعني فاش تكون في الضو ضافي تتعطي لا كولور، هادو تيشعلوا بالضوء. فكما كنت قلت لكم فهي فاز جوغي نوي. فكنت وريتها لكم وكنت ديجا نزلت لي فيديو ديال المانطا جوغي نوي. فهذه فيها جوج مانطا اي جوغي نوي. فبالنسبه لكوفغلي مانطا كما قلت لكم ديال دو بلاص، انا مستعملها شخصيا عندي في بيت النعاس في الدار. فهي رائعه سخونه وكاليتي عاليه وعاليه بزاف. وكذلك حتى في هادو ديال بلاصه وحده مستعملها لبنتي، فميم سي كبيره عليها. انا بنتي باقا صغيره، يلا عندها هذا 6 موا. فهذه ثانيها على جوج ومفرشها لها، يعني نص تنعس عليه ونص تتغطى به. فهي سخونه سخونه بالنسبه لي بيبي، ما تخافوش عليهم من البرد. فهي حاجه سخونه يعني تقدر ديرها لها غير هي ومنطه رقيقه صافي، ما تخافش من البرد. سورتو اننا في هذه البلاد يعني كاين البرد قاطح بزاف، وسورتو على الدراري الصغار ولا بيبي صعب ليهم بزاف. فكما قلت لكم انا هذه مستعملها لبنتي، دايه لها كوغلي مانطا بهكا، يعني كي قلت لكم فرشها لها من التحت علاش تتنعس وباش تتغطى، يعني سخونه على جوج جهات لتحت والفوق. كما قلت لكم هذه ممكن تستعملوها للدراري الصغار، البنيتات والوليدات. كي قلت لكم حتى لي بيبي انا قلت لكم كيفاش تفرشوهم من التحت وتغطيوهم من الفوق فتجي على قدهم النيشان. بالنسبه اللي عنده ناموسيه وحده اولا اللي غير بوحدو اولا هذا، فكاينه هذه اللي ما بغاش ديال دو بلاص، ومعها المخده ديالها مع واحد المخده. فهي حتى هي في ديال لافاز جوغي نوي. فكما قلت لكم هادو تيعطيو بالضو فاش يكون طافي الضو. فكل كوفغلي من هادو فيها فاز في لون، يعني كل وحده. كاينه هذه بلا فاز يعني غدا شويه لو بيج، هذه غدا لو روز، هذه حتى هي لو روز، هذه غري، هذه هي اللي وريتكم لافاز غري، هذه لافاز بيج، هذه لافاز ديالها غوز، وهذه لافاز ديالها بيج. فباش تعرفوا لافاز ديالهم الاخرى كيفاش دايره، فكما قلت بهاد لو دونتيل، يعني هاد لو دونتيل هنا تعطيك يعني لا كولور اللي غتكون هنا. هادشي اللي كان بالنسبه الكوفغلي يعني فاس مانطا وفاس جوغي نوي. فهو هذا. فهاد الكوفغلي هذا كما قلت لكم رائع، يعني سخون للبرد، لا للدراري الصغار لا للكبار لا لي بيبي.
حاجه رائعه يعني سخونه. فالناس اللي خداو معنا كوغلي مانطا فاس جوغي نوي فاس مانطا ديال دو بلاص كلهم تيشكروا. يعني الحمد لله لقينا الثناء عليه انه فريمون شي حاجه زوينه وسخونه يعني وخداوها الناس وما ندموش عليها الحمد لله. ولهذا دخلنا ديال اون بلاص. فكما قلت الكوفرلي مانطا ديال بلاصه وحده داير 250 درهم، 5000 ريال. فكما قلت وسنعاود انك تاخذ كوفرلي واحد فيه جوج ديال لي كوفرلي، يعني فاس كوفرلي مانطا وفاس كوفرلي جوغي نوي. يعني بحال غادي دير جوج ديال الكوفرليات كوفرلي واحد، يعني مره تفرش بهاد لافاز ومره تفرش بهاد لافاز، يعني تتبدل كل مره الشكل. فهادشي اللي كان معنا اليوم. كان معنا الكوفرلي بلاصه وحده ديال سيليكت فاس جوغي نوي فاس مانطا داير 5000 ريال، تيمشي مع مخده وحده. العبار ديالو عبار كبير، 2 متر على 2 متر و40. فالعبار كبير يعني ماشي عبار صغير، واخا ديال بلاصه وحده فهو عبار كبير ماشي صغير. كما قلت لكم هادشي اللي كان معنا اليوم. فما تنساوش تفعلوا الجرس، تدعمونا، تشتركوا في القناه باش يوصلكم دائما الجديد. فكما تنقول دائما هاد الاثمنه والجوده ما غادي تلقاوها في حتى شي بلاصه من غير عندنا في المحل. فكما قلت كان اليوم الكوفرلي فاس مانطا فاس جوغي نوي داير فقط 250 درهم، 5000 ريال. تيمشي كوفرلي مع مخده ديالو. فكان هذا هو العرض ديال اليوم. تنقول لكم شكرا، وشكرا على الوفاء ديالكم، وشكرا للزبناء الكرام ديالنا. وميعدنا ان شاء الله فيديوهات جايين مع برودوي جديد، مع ماتيير جديده وثمن جديد. فتنقول لكم شكرا والسلام عليكم، وميعدنا ان شاء الله في الفيديوهات الجايه. السلام عليكم.